خير الكلام ما قل ودل. تعرف الجملة دي قالت ليه؟ أو فين؟ أو مين اللي قالها؟ لو تعرف دي حاجة حلوة أوي، ولو ما تعرفش برضه دي حاجة حلوة أوي، لأنك ساعتها لو عايز تعرف هتسمع مني 30 جملة في 30 حلقة طول رمضان. أنا دكتور فويس محمد عادل، وده برنامج جملة مفيدة. السلام عليكم يا كل المستمعين الكبار والصغيرين، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم جملة مفيدة. معاكم دكتور فويس محمد عادل. من المعروف يا أولاد إن العرب كانوا في منتهى الحكمة والفصاحة والبلاغة، والجملة المفيدة اللي أنا هقولها النهاردة هي جملة قالها العرب لوصف حالة معينة، وكانوا بيعتبروها من أسوأ الحالات وأسوأ الصفات، والشخص اللي هو بيقوم بيها ده كان راجل بيصيبه العار والخزي لحد يوم ما يموت، وهي أكل أموال اليتيم. الناس اللي بتاكل مال اليتيم بالباطل وبالظلم، العرب حتى قبل نزول الإسلام والقرآن الكريم أيام الجاهلية كانوا بيعتبروا الفعل ده فعل حرام وفعل مشين وحاجة يعني إيه تعر وتكسف، لحد طبعا ما نزل القرآن الكريم والنهي فيه جه صريح زي ما قال ربنا في كتابه العزيز بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا مال اليتيم، حاجة صريحة وقال برضو بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العظيم. إزاي بقى العرب استخدموا جملة بسيطة جدا في حادث بسيط جدا إنهم يوصفوا الفظاعة بتاعة أكل مال اليتيم؟ تعال ناخد الجملة واحدة واحدة. الحكاية يا سيدي بتقول إيه؟ واحد دخل الحانة دي زي كافيتيريا كده أيام زمان فدخل، فالجرسون جاله أو اللي هو النادل بتاع الحانة، فقال له إيه؟ ماذا تريد أيها الشره؟ نركز. قال له ماذا تريد أيها الشره، وهنا وصفه للراجل اللي رايح له إن هو بالشره، معنى كده إن هو بيسرف في اللي هيعمله اللي هو الأكل، هياكل بطريقة جامدة وشديدة وهيسرف في الطعام، هياكل كتير مفجوع كده إيه بالبلدي. وهنا بيجي أول جزء في التشبيه، وهو الناس أو الولي الظالم أو الوصي على أي حد طفل يتيم ولد أو بنت بيكون مسرف في أكل أمواله بالباطل، بيحف واخد بالك، بيغرف وياخد مفيش عنده حساب. فهنا قال له ماذا تريد أيها الشاره، دي أول حتة حلوة قوي. قال له إيه بقى الشاره؟ قال له أريد قصعة من ثريد، والقصعة هي حاجة أكبر من الطبق بفارق، تقدر تقول مثلا صينية، ما قالوش مثلا هات لي إناء أو وعاء، مثلا قصعة حاجة كبيرة، ودي بتدل ان الحاجة اللي هتبقى فيها او كمية الاكل كتير، معنى كده ان الوصي ممكن يكون وصي على مبلغ كبير من المال، اذا فلما يكون ظالم فهياكل منه كتير، المبلغ اللي هيظلم فيه وهيشفطه من اليتيم حاجة مش هينة، الظلم راكبه مفيش فيها هزار. وعشان كده وصفوا الاول الراجل اللي جاله بتاع الحانة قال له ايها الشره، دليل على ان الراجل هياكل كتير ومفجوع، فطبيعي ان تنزل له حاجه كبيره، ما انا مش هجيب له بقى طقطوقه طبق رز بلبن، لا ده عايز قصعه من ثريد اللي هي الفته المهم اكمل الرجل الشره وقال ايه؟ اريد قصعه من ثريد اضرب فيها بيدي. قال لا، ما قالوش مثلا اكل اتناول ادوق حتى يا جدع، لا اضرب فيها بيدي بيدل على الرغبه في الاكل وشده الطريقة والجوع والنهم في تناول الأكل، نفس الكلام بالظبط اللي بيعمله الوصي الظالم في أكل مال اليتيم، خصوصا لما يكون تحت إيده مال كتير اللي هي زي القصعة من الثريد، وهو يكون رجل ظالم وكثير الظلم شره ومفجوع زي الراجل بتاعنا اللي احنا بنتكلم عنه. فقال له أضرب فيها بيدي كما يضرب الولي السوء في مال اليتيم. الله أكبر. شفت البلاغة والحكمة؟ خدناها حتة حتة ازاي؟ راجل مفجوع زي الولي الظالم بالظبط، عايز إناء كبير صينية مليانة أكل زي مال اليتيم اللي تحت إيد الراجل الظالم، ويضرب فيها بيده، عايز يغرف ويحف وياكل زي برضه الولي الظالم ما بياخد بدون حساب من مال هو أصلا مش حقه، كما يضرب الولي الظالم أو الولي السوء في مال اليتيم. أقولها لكم بقى على بعض. ماذا تريد أيها الشره؟ أريد قصعة من ثريد أضرب فيها بيدي كما يضرب الولي السوء في مال اليتيم. أعتقد مفيش تشبيه أبلغ من كده، ولا حاجة معناها بسيط جدا بتجيب لك المعنى وتقربه لك بالظبط
في السوء والخزي والعار اللي كان بيوصف به العرب الناس او الاوصياء الظلمه اللي بياكلوا اموال اليتيم اللي تحت ايدهم بالباطل. يعني حاجه في منتهى البلاغه وجمله بسيطه جدا، واعتقد ان مفيش ناس كتير منكم سمع عنها او تعرفها، واتمنى النهارده انها تكون فادتكم قوي. واتمنى لا مؤاخذه ان اي حد بيسمعني وكان واكل له 30 وجبه من مال يتيم تحت ايده يراعي ربنا ويتقي الله. انا جملتي خلصت النهارده، وبما اني حاببكم اعتبروني زي اليتيم وادوني لايك وشير لو عجبتكم، ولو ما عجبتكوش ادوني برضو لايك وشير. هتطلعوا كده هتلاقي الجمله اللي قبلها اسمعها، هتنزل كده مش هتلاقي حاجه لان دي اخر جمله. واحب اقول لكم يا جماعه لا تقربوا مال اليتيم، وربنا يا ابني يبعدنا عن اكل اي مال سواء يتيم او غيره بالباطل. اشوفكم في جمله جديده مفيده. كان معاكم دكتور فويس محمد عادل. السلام عليكم.